اليوم فات اسبوع على بداية احتجاجات جيل زيد، واخنوش قال ان المطالب معقوله. ايوا ملي معقولة راه على راسها انك تمشي في حالك، ولكن قبل ما تمشي اسمع لهذا المواطن اللي كيهضر بلسان كل المغاربه. ضحية ضربوا عليا السبيطار، انا ضربوا عليا كل دمعة تنطيحها تنقول رئيس الحكومة اليوم الجمعة، يا ربي يا ربي ياخذ فيك الحق وتسير في حالك ونطلب الله. ما بغيناش رئيس الحكومه، بغيت الملك رسالة منه رئيس الحكومة يمشي في حالاته يبعد منا، قابلينوش حنا في الشعب المغرب. المغاربة كاملين كيقولوا ان المطالب معقوله، راه حتى وزراء في الحكومة كيقولوا ان المطالب معقوله. ايوا ملي معقولة نفذوها وحطوا استقالتكم. راه المواطن المغربي ما غينساش ان ديك السعدي فاش ماتوا الناس في الفيضان كان هو جالس كيشطح امام الكاميرات، ما غينساوش ان اخنوش قال غيعاود لهم الترابي، ما غينساوش ان وهبي قال بان ولده كيقرا في كندا حيت با عنده الفلوس وانه كيعرف له التقاشر ديالنا، ما غينساوش ان الطالبي قال لهم جريو علينا بالحجر، وان التهراوي قال الطبيب طلع تحتج في الرباط. المغاربة ما غينساوش هادشي كامل وغيبقى مسجل في ذاكرتهم تحت جملة اسوأ حكومة في تاريخ المغرب الحديث.